اخوان، صباح الخير، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في ال vlog الثاني في القناة ديالي في اليوتيوب. النهار الاول في كوالالمبور، عاد دابا يلاه فقنا دابا مع الصباح، عندنا دابا شي 9:30، 9:35. الجو سخون صراحه الله، الرطوبة عالية بزاف، اكسجين قليل بزاف. حيتونا دابا يلاه غادي نخرجوا ان شاء الله، نمشيو نتريني ونمشيو نضربوا واحد l'entraînement في la salle في التحت، من بعد نطلعوا لل swimming pool في الفوق، نضربوا واحد العومه حتى هي. عاد من بعد ان شاء الله غادي نخرجوا نكتشفوا المدينه، نكتشفوا البلايص. دابا كنتواجد في واحد la résidence هنايا سميتها ريغالي. هاد la résidence هادي معروفة هنا في ماليزيا. donc حنايا في هاد la résidence هادي، ما شاء الله كبيرة بزاف. ندور لكم دابا تشوفوا هاد la résidence هادي، راه معروفه، الناس اللي جاو ماليزيا راه غادي يعرفوها. voilà، هنا عندنا واحد swimming pool هنا لتحت، وكاين واحد في الفوق في l'étage 37، l'étage الاخراني. ايوا عندنا la salle في l'étage باقي 4 ولا 5، مابقيتش عاقل بالضبط. غادي نمشي دابا نكتشف، مابقيتش عاقل تقريبا اش من étage. نمشيو ندورو في كوالالمبور، من بعد ان شاء الله غادي نكتشفوا كلشي، غادي نوريكم الاماكن كاملة اللي غادي يمكن لكم تزوروها اذا جيتو لكوالالمبور بطبيعة الحال. المهم خليكم معايا كملوا ال vlog من الاول حتى الاخر. نمشيو دابا نضرب واحد l'entraînement دابا وواحد العومه شي خفيف ظريف، شو ان شاء الله نكتشفوا مدينة حاجة بحاجه. so خليكم معنا الدراري والدريات. ايوا حنا دابا يلاه خرجنا من l'hôtel، نمشيو نقصدو الجيم ان شاء الله، نترينيو شوية parce que شحال ديما ترينيت صراحه. دابا نقدر نقول لكم شي 4 شهور ولا 5 شهور مني بدا الصيف وانا خدام، ما عنديش الوقت صراحة باش نرجع la salle ونطلعوا شوية ال forme عاوتاني. نرجعوا دابا شوية شوية تنولفوا عاوتاني الاجواء ونولفوا هاد الصهد عاوتاني وداك الشيء كامل. المهم نتاقلموا كما كيقولوا. voilà، دابا يلا وصلت لل étage الرابع اللي هو اللي كيتسمى السفل، يعني parce que l'étage الثاني والاول ما عرفتش شنو كاين، واقيلا كاين فيه ال parking واقيلا. المهم حنا دابا في l'étage الرابع اللي فيه الجيم، فيه ال mini market، فيه البلاصة اللي غتاخذ فيه ال Grab taxi كيف ما pick up. يعني الا باغي demander soit moteur ولا طاكسي كيجي حتى لهنايا، كتخرج في هاد البلاصة هادي. دابا نوريكم، عندكم هادي هي la résidence. voilà، عندكم هنا mini market. هاد البلاصة هادي فاش ك demander الطاكسي. عندك ال parking عاوتاني لتحت في l'étage G. la salle كاين في هاد البلاصة هادي. صافي، swimming pool كاين في l'étage الاخراني، في l'étage 37. voilà، هنا كاين ال plan ديال ال restaurant، كاين واحد الكافي لهيها، واحد ال petit bar. هنا عندنا واحد ال swimming pool عاوتاني الفوق هنايا في l'étage هذا، واقيلا l'étage الخامس parce que انا كاين في l'étage الرابع. شنو باقي؟ تقريبا هادشي اللي كان. عندكم ال ATM حتى هي الا باغي تيري فلوس ولا شي حاجه. الصراحة في هاد la résidence هادي مقطع فيها غير 4 ايام، 4 الليلات، من بعد غادي نمشي لواحد l'hôtel اخر بالضبط في ال centre ديال كوالالمبور، نقطع فيه يومين اخرى. صافي، هادشي اللي غنضربو هنا في ماليزيا، parce que ماليزيا 6 ايام كافيه في كوالالمبور ولا 5 ايام. اغلبية ديال الناس كيضربوها 3 ايام، 4 ايام باش نتحرك لدولة اخرى ان شاء الله، parce que ماليزيا راه غير دايزين دايزين منها وصافي. المهم la salle اللي pas mal dépanner صافي. voilà، حنا دابا يلاه خرجنا من la salle، ضربنا واحد ساعة ونص تقريبا ديال l'entraînement. دابا نطلعوا لل swimming pool، نضربها بواحد العومه نبردوا العظيمات parce que كان واحد الصهد والداخل ديال la salle سخون شويه. ومن بعد ان شاء الله نضرب واحد التدويشه، وديك الساعة نخرجوا لل centre ديال المدينة في كوالالمبور، نمشيو نقصيو شي حاجه، نشوفوا شي بلاصة نقلبوا عليها نقصيو فيها. ديك الساعة يبان ال plan. المهم خرجوا ديك الساعة نشوفوا شنو هو المعمول. Voilà، راه الابراج ديال بيتروناس تا كيبانوا من هنايا، واخا بعد شي شوية نوريكم ال vue من هنايا، من هاد البلاصة ديال اللي فيها هاد البيك اب هذا اللي كيهزك منه الطاكسي Grab. Voilà، عندك هذا هو البيك اب، كتجي لهنايا البلاصة هادي ك demander فيها الطاكسي ديالك. Voilà، هذا هو ال centre ديال كوالالمبور، هادو هما الابراج اللي سميتهم بيتروناس هادو. من بعد غادي نمشيو ان شاء الله لهاد البلاصة هادي نكتشفوها كامله. كاين بزاف ما يتشاف صراحة في كوالالمبور. المهم دوشو ديك الساعة يبان ال plan. عرفتي راه واحد الصهد راه ما يمكنش، اقسم بالله. المشكلة في الرطوبة ماشي حتى الصهد، كون غير كان الصهد بوحدو ماشي مشكل، المشكلة كان الرطوبة عالية، so كيكون الاكسجين ناقص. دابا يلاه البارح عاد جيت، خصني نولف كما وقع لي العام اللي فات فاش يلاه جيت اول مرة l'Asie. صراحة كنت جيت لتايلاند ديك الساعه، كنت جيت لبانكوك. هذيك 3 ايام الاولانية تقريبا 4 ايام عانيت فيها صراحه، parce que لقيت واحد الجو بحال هنايا تقريبا، الصهد والرطوبه. بان شي 3 ايام ولا 4 ايام عاد يلاه ولفت الجو، عاد يلاه تاقلمت، سواء مع الناس سواء مع الجو سواء مع الماكلة حتى هي، حيت الماكلة حتى هي خصك تولفها عاوتاني. كما راكم تشوفوا دابا هذا هو Grab، demander هنا كيجي حتى لهنا وكيهزك. دابا هذا كلشي كيتسناو الطاكسي ديالهم. Voilà، حنا دابا يلاه وصلنا swimming pool، نوريكم الاجواء هنا كي دايره. Voilà، كما راكم تشوفوا. ايوا هذا هو ال swimming pool ديالنا. المهم ما به ماشي شي حاجة عاوتاني، ولكن نعطيه 7 على 10. العام فات كنت واحد swimming pool ناضي شوية على هذا صراحه، mais النهار الاخر، النهار اللي قبل منه، قبل ما نقلع من ماليزيا، يعني نهار ديك يومين الاخرى اللي غتبقى ليا، غنمشي لواحد الاوتيل اخر قريب الصراحة الابراج ديال بيتروناس Twins. داك ال swimming pool عاوتاني غادي يكون ناضي عاوتاني احسن من هذا. Voilà، دابا يلاه سالينا من العومان، هابطين لتحت ان شاء الله l'hôtel، نضربوها بواحد الدويشه ديالها، نتلاقاو على برا. المهم الخوت، حنا دابا يلاه غاديين لل centre. دابا اول حاجة غنشوفوها هي ابراج. الحق ضرب تقريبا شي 20 دقيقة ما بين l'hôtel وهنايا، كما راكم تشوفوا كيبان الابراج كيبان من هنايا. ندور لكم الكاميرا باش تشوفوا. Voilà، هما هادو، المهم واحد 5 دقائق تقريبا غنوصل. ها الاجواء هنايا. دابا شحال الساعة؟ تقريبا شي 3:30 العشية، وغنعاود نرجع عاوتاني بالليل parce que الابراج كيكونوا واعرين بالليل، عامر بالناس بزاف صراحة، كيضربوا تصاورات تما، كيضربوا فيديوهات، كتكون الدنيا عامرة مبلبلة. دابا شوية، دابا ما غاديش تكون الدعوة بزاف، ما غاديش يكون الزحام تماك عاوتاني، parce que واحد البلاصة زوينة كيتصوروا منها الناس بالليل كتكون عامرة، mais في الصباح ولا في العشية هكا كيكون شوية ما كيكونش الزحام، كضرب الصورات على خاطرك وداك الشيء كامل. Mais صراحة حتى الليل خصك تضرب تصاور حتى بالليل عاوتاني، حيت الليل كيكون داكشي واعر كما قلت لكم. ومن بعد غادي نمشي لبلاصه اخرى عاوتاني، نقدر نمشي لهاد البلاصة هادي مشات ليا سميتها صراحة. هنايا كطلع الفوق. كتبان لك المدينة من الفوق، كلشي كتبان لك. كوالالمبور كطلع تقريبا شي، اللهم كيتعاقل، العام فايت كتخلص تقريبا شي 15 اورو، شي 150 درهم حتى ل 200 درهم، ما بقيتش عاقل بالضبط، ما بقيتش عاقل بالضبط. دابا غادي نمشي، نقدر نطلع ليه اليوم، نقدر نطلع ليه غدا. المهم هذا ال vlog هذا غادي نجمع لكم فيه كامل الملخص ديال 4 ايام 5 ايام. كوالالمبور مدينة عامرة بالحياة، بالثقافات، بالأماكن اللي معروفة واللي مشهورة، اللي كيمشي لهم أي واحد. هنايا ما بقينا والو نوصلوا للأبراج ديال بيتروناس، voilà كما راكم تشوفوا بقى لينا والو. so خليكم معايا وكملوا كملوا ال vlog. voilà حنا دابا في اول محطة هنايا في الابراج بيتروناس تاورز، اللي كيتعتبروا من اعلى الابراج في العالم في واحد الوقت، دابا لا. عندنا هنايا البلاصة هذه عامرة الصراحه، كيتصوروا منها الناس ما يمكنش. في الصباح ولات عامره، كانت واحد الوقت كتكون خاوية في الصباح وبالليل كتعمر. voilà كما راكم تشوفوا الدعوة هنايا، الناس كتصور هنايا، كتبعد من الزحام، الناس ليها كتصور وهي عاوتاني الفوق كتصور. المنظر من الفوق كيشد النفس الصراحه، خصوصا بالليل ملي كتضوي المدينة كلها كيكون داكشي مهيب ديال بصح. mais ان شاء الله غادي نرجعوا ليها بالليل باش نصور لكم الحياة هنا بالليل كيفاش دايرة. في القدام كان واحد الحديقة سميتها KLCC Park، دابا شوية غادي نوريها لكم. وهنايا في التحت ديال هاد الابراج كان واحد المول معروف سميتو سوريا KLCC، دابا شوية غندخلوا ليه. هاد الابراج هادو top top، واخا ماشي هما العاليين في العالم ولكن كيعجبوني صراحة هاد الابراج ديال بيتروناس، مهيبين. ولكن بالليل كيكون داكشي واعر. خد بالليل غنعاود نرجع باش نصور لكم عاوتاني الحياة واعرة بالليل هنايا. so غندخلوا دابا لهاد المول هذا ديال سوريا، نكتشفوا كاع الماركات ديال الملابس اللي كاينين تماك والماكله وداكشي كامل، غادي يكون بلبل في الداخل. هادو من les malls اللي واعرين هنايا في كوالالمبور. ولا بغيتي ممكن تجي لهاد البلاصة هادي وتضرب فيها التصويرات، كاين هاد النافوره هادي شي بلاصة هنايا وتضرب التصاور ديالك مع راسك. راه غتلقاو بزاف ديال الناس هنا اللي عندهم الكاميرا في داكشي باش يصوروا. اي واحد هو معاك قول ليه لا صورها راسك تليفونك، راه التصاور يطلعوا لك ناضيين. voilà هذا هو المول، نمشيو ندخلوا ليه دابا. وكاين حتى ال plan الا باغي يطلع الفوق ديال الابراج باش تشوف كوالالمبور من الفوق، mais صراحة بلي كيكون واعر. دابا الناس هنايا كيبغاو يطلعوا واخا النهار. Voilà كتخلص ال ticket ديال هنايا، خلص ال ticket ديالك وكاين l'entrée هنايا الدخلة. Voilà هنا الدريات صغار. هو مول صراحة ناضي بزاف ونقي، فيه تقريبا شي 300 محل، فيه جميع الماركات ديال الحوايج، فيه الاديداس، نايك، اونيكلو، اي حاجة، زارا، اي حاجة تحط لك في بالك راه كاينه في هذا المول هذا. جميع الطوابق تقريبا، والطابق اللي كاين في التحت الطابق السفلي فيه les restaurants و les cafés داكشي كامل. ديما البلاصة ديال الماكلة كتكون ديما اي مول دخلتي ليه هنايا في ماليزيا، في اسيا، شفت حتى في الفلبين وحتى في تايلاند، اي مول ديما الطابق السفلي كيكون فيه القص الماكلة. جرب الاكل الماليزي، تجرب كلشي، عندهم العواصر، عندهم اي حاجة تطيح لك في بالك راه كتلقاها في هذا المول هذا. دابا غنمشيو نكتشفوا البلاصة ديال الماكلة ونطلعوا نشوفوا. طوابق اخرين. Voilà، هذه هي بلاصة الماكله. انا نخليك جد يعني tester الماكلة ديال ماليزيا، اكل ماليزي. المهم بلاصة كبيرة بزاف، باش نصور لكم كلشي غنصور لكم بعض اللقطات وصافي. المول راه معروف تحت الابراج ديال بيتروناس، سميتو سوريا KLCC. دخلوا ليه غدوروا تضربوا فيه دويره، كلشي ناشط. انا كيبان لي ناكل في هاد البلاصة هنايا، الماكلة هنا عجباتني. تيستيو حيدوا الجوع وديك الساعة نكملوا. Voilà، خدينا ال plat ديالنا. Thank you. We pay here? Where from? Bangladesh. I'm from Morocco. Yeah. Thank you. Thank you so much. Best. خدينا ال plat ديالنا، دابا نقلب على شي بلاصة هنايا. نجلس في هاد البلاصة هادي اللي خاويه. Voilà، انا دابا يلاه خرجت، mais خرجت من واحد الباب اخر. هاد الباب هذا كيخرجك direct واحد ال parc هنايا سميتو parc KLCC. المهم هادشي كامل كاين في منطقة وحده اللي هما تحت الابراج ديال بيتروناس، منطقة وحده. ندور لكم كاميرا تشوفوا معايا هاد البلاصة هادي، صراحة زوينة تجوا تضربوا فيها التصويرات. ما فهمتش ما كيبانوش ابراج هنا. Voilà ما كيبانو، voilà ما مورايا. Voilà الناس هنايا جالسه. المهم ترتاح هنايا، كنت déjà قصيتي في المول تما، كترجع على برا كترتاح، تشم شوية ديال الاكسجين. واش هو اللي غادي ندير دابا انا؟ خصكو عمق بزاف، لقيت بزاف هذاك ال plat كامل، والله ما فيه اللي تمشى بزاف. غنجلس شي بلاصة هنايا واحد ربع ساعة وديك الساعة نتحركوا لبلاصه اخرى ان شاء الله نكتشفوها. Voilà كما راكم تشوفوا الناس هنايا كلهم جالسين، ناس عايشين الحياه. Voilà الابراج هنايا، النافوره خليناها هنايا. دابا نطلعوا لهذا ال parc هذا، واحد ال parc هنايا زويون، شنو نكتشفوه دابا؟ البلاصة هذه بزاف فيها الماليزيين، كلشي منشور هنايا. Voilà كاين الناس تا هما كيجريو كيديروا ال sport. هادو عاد تلاقيتهم دابا كيفهموني. الناس هنا كتصور، ندوز لهم قدامهم. Voilà ديال الجريدة هنايا، هاد ال parc هذا زويون ما بيه، mais باقي كبير بزاف. غنضربو دويره هنايا واحد نص ساعة ونتحركوا لديك البلاصة. خليكم معانا. كيف العادة الناس كضرب سيارات، اسيويين كيموتوا على التصاور، surtout الكوريين والشناوه ما يمكنش. Voilà، الناس تجري حتى بالكروسه ديالها. الصراحة parc ناضي بزاف، والله العظيم. تقريبا جبت الدور عليه كامل، شي كيلومتر وشي حاجه. والله تا مخير. احسن حاجة عجبتني في هذه البلاصة هذه هي هذا ال parc هذا، و parc تحت الابراج شي حاجة top، اقسم بالله. واحد المساحة ما يمكنش، واخا الديور وداك الشيء كامل، mais خلا واحد l'espace تحت الابراج اللي خلاهم انهم يديروا في هذا ال parc هذا، اللي vraiment الناس كيترينيو هنايا، كيجريو. Voilà الحياة في ماليزيا، في كوالالمبور. راه كما راكم تشوفوا دابا وصل الليل، البلاصة بدات كتعمر، الناس بدا كيجيو، كلشي خارج لبرا. انا نصور لكم الاجواء عاوتاني هنايا وتشوفوا الفرق بين الصباح ولا بين العشية وبين الليل. هذا الفرق اللي كبير بزاف صراحه. دابا غندور كاميرا، نصور لكم البلاصة كلها، نصور لكم حتى البرج كيفاش كيبان بالليل. Voilà، دابا غنخرج على برا وغادي نوريكم على برا من ديك الجهه. الناس جالسة كتمتع parce que الحرارة راه بزاف، سخون الحال. ولا الدعوة عامره. بالليل كلشي كيخرج، حتى واحد ما كيبقى في الدار مازال. وخونا هذا نعس هنا. لا لا عالم. دابا قسموا ال plan، دابا راه نعس باش يصور الاخر. عالم باش يصور هاد ختنا هادي بحال الابراج هادي. Voilà، ما شعلوا النافورات دابا. تعالوا هناك، تعالوا هناك. Voilà، حنا دابا يلاه خرجنا من داك المول ديال سوريا وداك ال parc اللي كاين مورا ديك الجهه، يعني من اللور ديال الابراج. دابا راهم كيبانوا مورايا. الدعوة عامرة صراحة هنايا، سوا لداخل سوا برا، بجوجهم عامرين. Déjà قلت لكم الصباح، في العشية قلت لكم راه بالليل كتكون مقربله بالبشر، كيكون الزحام، كلشي كيبغي يتصور، خاصو المنظر كيكون واعر عاوتاني بالليل كما راكم تشوفوا. كيشعل الضوء، كيكون مهيب صراحه. كيكون فرق بين الصباح وبالليل، لا بين العشية والليل عاوتاني. الليل كيكون داكشي واعر top. ودابا غادي نمشي للبلاصه الثانية ان شاء الله، خليكم معنا. البلاصة الثانية غادي نمشي ندوز على واحد street food اللي معروف هنا في ماليزيا، البلاصة اللي غادي تقدر تاكل فيها الاكل الماليزي، يعني اللي نقية بزاف واللي top top في الماكله، سميتها جلال الور. من بعد غندوزو نوريكم شنو كيتباعوا تماك في داك street food، داكشي كامل، الماكله، العواصر، اي حاجة كدور تماك غنصورها لكم. من بعد غندوز لواحد الشارع الاخر سميتو بوغيت بينتانك. بوغيت بينتانك واحد الشارع اللي معروف بزاف صراحه، عامر بالعرب، فيه les restaurants ديال العرب بزاف، الناس اللي كتحب الشاورما والكباب غتمشيو غير لبوغيت بينتانك غتعيشوا الحياة تماك. المهم غادي نوريكم كامل دابا بلا ما نطول عليكم. وضروري ما تدخل 7-11 تجيب معاك شي قريعه ديال الماء، parce que واحد الايام ما يمكنش. نجيبو قرعه الماء في واحد العطش، نجيبو قرعه الماء ديالتي، نجيبو normalement غير الصغيرة parce que كبيرة ما فيه اللي هزه. الحرارة بزاف. البلاصة ديال حتى هي عامرة بالمحلات ديال العرب، les restaurants و les cafés ديالهم. الناس يعز عليهم الشاورما والمشاوي وهادشي هذا. تقريبا وصلنا، قولوا وصلنا. رانا الناس كدور. Voilà الخوت، دابا حنا يلاه وصلنا لديك street food، البلاصة سميتها جلال الور. راه الزحام راه الاخر بنهار ما كيكون حتى واحد، العشية يلاه كيخرجوا كيقادوا الماكلة، كيخرجوا يحطوا داكشي على برا كيوجدوا. المهم بالليل كتبلبل من بعد 6 العشية 7 العشية، هاد الزحام ما يمكنش. دابا ندور لكم الكاميرا شوفوا الاجواء هنايا والحياة بالليل هنايا كيفاش دايرة. البائعين هنايا شنو كيبيعوا، سواء في الماكلة ولا في العواصر ولا اي حاجة. الا كنتي بغيتي تاكل مليح، ماكله نقية وال top هنا في ماليزيا في كوالالمبور، اجي لهاد البلاصة اللي سميتها جلال الور، هاد street food اللي معروف هنا في قلب ديال كوالالمبور. شوفوا معايا الحياة هنايا بالليل. هنا كاينين les restaurants، اي restaurant بغيتي تلقى هنايا، اي ماكله. الزحام كيف العادة. Voilà les fruits هنايا على الجهد. هنا كيتباع هاد البلان اللي سميتو dim sum، هو صراحة حلال، نوري لكم دابا. تقريبا شي 5 pièces ب 10 رينغا. Thank you man. هاد الفاكهة ديال اللي غادي نوريكم هي الفاكهة اللي ما كتعجبنيش الصراحة وغاليه بزاف. هادي ما عرفتش سميتها، موسان كينغ، تقريبا شي 850 حتى 360 رينغ، تقريبا شي 14 اورو اللي هي 150 درهم تقريبا. غالية بزاف وما بنيناش صراحة، انا ما عجبتنيش. واحدة من les fruits اللي ما كدوش ليا صراحة. راه الدعوة هنا مبلبله. نحاول نضرب لكم على اليمين على اليسار ديالي اللي فيهم هاد اللي فيه هاد البائعين هادو اللي كيبيعوا هادشي هذا. Voilà خويا هنايا على اشكال وانواع عصير الرمان، عصير ديال ال coconut. ال coconut تقريبا وحده ساويه شي 6 رينغ اللي هي 11 درهم 12 درهم تقريبا. هذا sticky rice، mango sticky rice top، كيعجبني ديال بصح. هذا في تايلاند كنفطر به يوميا. عندك dragon mango، عندك dragon بوحدو، mais انايا افضل فاكهة عندي انايا هي المانغو. المانغو عرفتي شنو كندير ليه؟ راه الاخر. هذا كيبيع هنايا ال plan ديال ال octopus مع ال porc، crabe، ال sausage، هادشي الماكلة ديال الصين، الماكلة الصينية. انا تلقى شناهو Chinese pancake حتى هو. Coconut صراحة خاصني شي وحيده ناخذها من بعد ان شاء الله. Sinon ناخذ شي عصير تماك، واحد العصير كيعجبني ديال المانغو مع ال dragon مخلط، في حتى l'avocat je pense، ولا كيكونوا غير هاد الجوج هادو. تقريبا ندير شي 12 رينغ تقريبا، نقولوا شي 20 درهم تقريبا، حتى 22 درهم. هناك ال crabe. هنايا عندنا steamed scallop. هما هادو. قلت العربية شرائح لحم الضأن المشوية، باش حتى العرب يفهموا ويجوا عندهم، parce que العرب بزاف هنايا. هذه كلها الماكلة ديال China. لا. Lai, makan lah. الزحام ما يمكنش، الزحام هذا déjà سخون الحال. ناخذ شي عويصر هنايا. Hello. Can I take this one? Mango dragon. هنا normalement كتخلص بالكاش، اغلبية كيقبلوا الكاش ولا واحد l'application كتعرف سميتها. بلاص اخرين كنخلص صراحة بال Apple Pay. Thank you. تقريبا 12 رينجا. Thank you. Tom yum. في هاد ديال كيعيطوا لك باش تقصي عندهم، كيجي لك وسط الطريق. كاين دجاج مقلي مع الفريت مقلي، كاين كلشي هنا، اي حاجة بغيتيها تلقاها هنايا. سوا كنتي غتاكل هنايا على اليسار عند هادو هاد البائعين هادو، سوا كنتي غتدخل resto بحال هكا ويعطيك المنيو بحال هكا واختار شنو بغيتي تاكل. الا بغيتي تشيكي من الاول غتجي عند واحد من هاد الدراري هادو كيكون على برا في كل resto، غتشيكي اللعيبة من الاول من ما تدخل. الا عجبك المنيو هو هذاك تقصي لداخل عندهم، ما عجبكش تبدل ال resto بشي resto اخر، عندك الحرية. هنا ال coconut تم بعد ناخذها. دابا خدينا هاد العصير هادي ديال المانغو مع ال dragon، نبدا نضربو شي coconut. هادي ديال اللعيبة قلت لكم ما كتعجبنيش هاد الموسانك هذا، في واحد الريحة في شكل. هنا عندك les fruits، هنا عندك الناس كيدوروا، عندك هادي حتى هي واعرة بزاف هادي. هاد الفاكهة هادي حتى هي واعرة بزاف، نسيتها مشات ليا من بالي. دابا راه كلهم دابا يلاه كنتفكر دابا شنو، يلاه كنتذكر الفواكه اللي عندهم هنايا في اسيا. هادي كنت كنضربها بزاف في تايلاند. عندك هادي والمانغو، وقيلا ما نسيت حتى شي حاجة اخرى. عندك هادي والمانغو، هذا شوية غالي، هذا شوية غالي. مانغو رخيص وواعر ولد حرام، مانغو الاخر. دابا يلا سالينا من داك الشارع، داك ال street food. دابا قاصدين الشارع الكبير اللي معروف اللي سميتو بوكيت بينتانك، اللي كيديك directement داك المول اللي سميتو بافيليون. هنايا الحياة بالليل عاوتاني وحدة أخرى، الموسيقى في كل زاوية، البلبالة بالليل، البلبالة ما يمكنش. فيه les restaurants ديال العرب، الناس يعز عليهم الشاورما والكباب وهذا الشيء هذا. يجيو لهذاك الشارع سميتو بوكيت بينتانغ، راه غادي يلقاو كلشي تماك. ها هو فيه الصداع بزاف صراحه، مبلبله مبلبله ديما في هذيك البلاصه. راه وصلنا. العصير هذا واعر بزاف صراحه، فيه المانغو، فيه ال dragon مخلط، top. البلاصه دي فيها صحاب ماساج وداكشي. صراحه الماساج بلاصتو في تايلاند. ضربوا لي على هذا الحيوان هذا. انا بغيت نتصور معاك، كنجي عند مولاك كنعطيه شي حاجه تصور معاه وصافي، ويعطيه لك تلعب فيه شويه والله يهنيك. هذا حدا كيغني هنا، تلقى كلشي في هذا الشارع. هذا مخرج حيوانات، هذا اللي كيغني، كل واحد بالعالم ديالو. هاي العالم. voilà، حنا ديما في الشارع ديال بوكيت بينتانغ، الشارع مزدحم كوالالامبور هو هذا بالضبط بالليل، تلقى الزحام. اي حاجه بغيتها، الشاورما، انا كاين بزاف المطاعم ديال العرب، صحاب الشاورما والكباب. دابا راه كاين الشارع هذا نيشان، كاين ديك ال pavillon، عاوتاني كاين هذا الشارع هذا تقريبا واحد تقريبا جوج شوارع فقط. ناري الثعبان يا صاحبي، الله ما شفتو. اش هادشي هذا صاحبي؟ الثعبان كيخلعني انا، واخا ما عرفتش، واخا يكون محيد ليه السم، واخا كاع عالم اخر يا صاحبي. قداش يا صاحبي؟ استحداه والله ما شفتو. خير كون جاي ما عليك ما بك، باغي تدور دوز شي تعبه بحال هذا ويضربك، وباقي فيه واحد شويه السم تموت. على موتك كي دايره. هنا كتسناو الضوء الخضر. هاد الشارع هذا كيفكرني كما قلت لكم ديك الساعه بالشارع ديال اللي كان في طوكيو crossing. راه كيف ما راكم تشوفوا دابا الضوء الخضر شحال. العصير سالا، العصير واحد اخر. Voilà الناس كتقطع الطريق لا هنايا لا لهيها في كلشي. راه كنصور بكاميرا وتليفون بجوج، هي عامرين. الا بغيتي تاكل احسن شاورما غتجي لهنايا، هذا ال resto اللي سميتو داماسكوس. الزحام هنايا باش توصلك النوبه خصك تسنى ما عرف شحال. Mais اليوم كتبان ليا الدعوه من نفسها شويه. البارح راه الاخر هادو كيقادو الشاورما هنايا. داكشي عندهم top الصراحه، ماكله نقيه. كما تشوف الزحام بحال هكا عرف بلي راه البلاصه راه top. هادو واقيلا كيغنيو بالعربيه. حبيبي تن ترن. Voilà، حنا دابا غادي لل Pavilion. Pavilion واحد المول صراحة كبير، ماشي شي شويه، mais كبير بزاف على داك المول اللي كنت فيه قبل ديال اللي سميتو سوريا KLCC. والله ما عرفتش باقي حال ولا لا. كيف باقي حال كيبان لي، وقيلا يسدوا مع 10، دابا 9:30. خاصنا واحد اللعيبة نجيبها تماك. لا، باقي حالين، هو هذاك ما باقيش حالين حتى الغدا. Voilà، الناس جالسين هنا كتلقى الصايف ولا واحد شنو كيدير. Voilà، حنا وصلنا Pavilion. المول باقي محلول، باقي لا يسدوا مع 10 كما قلت لكم في الاول. بقات واحد نص ساعة تقريبا ولا اكثر، ممكن ما يسدوش حتى ل 11. الناس هنا كتصور حدا هاد النافوره هادي. Voilà، تصور كيجيو ناضي هنايا مع اللعيبة ديال Louis Vuitton وال Pavilion من الفوق. هاد الديكور هذا الناس كيتصوروا، donc نردوا البال ما ندوزوش لهم القدام احتراما لهم. العز ديال طرف جيلاطو. Voilà، حنا داخلين دابا المول باش نصور لكم بزاف صراحه، حيت راه ما عرفتش شحال من étage فيه، تقريبا فيه واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، في أربعة ديال les étages. المهم هنايا بالنسبة للناس صحاب shopping وباغيين يتقداو اللعيبات يجيو لهنايا يتقداو، راه معروف هاد البلاصة هادي. دابا غنمشي نجيب ديك اللعيبة ديال التليفون، ديك السيفورا واقيلا في ال étage الاول ولا الثاني، المهم نقلبوا عليها. تحت هنا كيتباعوا الروايح وداك الشيء، هنا غير الحوايج، الروايح، اي حاجة متعلقه ب les accessoires، تليفونات. كاين ال Apple Store، كاين جميع الماركات ديال الملابس، بالينسياغا، زارا، اي حاجه طيح لك في بالك كتلقاها في هذا المول هذا. راه كبير بزاف المول ديال ال Pavilion، من تقريبا وقيلا هو احسن مول هنايا في كوالالمبور، كبير بزاف على داك اللي سميتو سوريا اللي كاين تحت الابراج ديال بيتروناس. راه بدا كيسدو بشوية بشويه، فهمتي، محلات، كاين شي محلات بداو كيسدو، donc 10 غيسدو، بقات نص ساعه، قلتها لكم. الصراحة لقيت store ساد مع دابا 59 دقيقه، باقا 10 دقائق. المهم كاملين بدا كيسدو، راه ما بقى والو، الاغلبية سدو. Voilà، حنا دابا في نفس الشارع باقيين كندوروها هنايا. خصنا الضوء الخضر عاوتاني يشعل، كلشي غادي يقطع.